البداية بهذا الخبر، وتوفي أمس الجمعة الفنان والموسيقار عبد القادر الشريقي عن عمر ناهز 64 سنة. عبد القادر الشريقي فنان وموسيقار وملحن، كان يهوى الفن الوهراني الأصيل، لحن العديد من أغاني الراي وأغاني الطابع الوهراني. وعرفت أغاني عبد القادر الشريقي في سنوات الثمانينات رواجا واسعا على غرار قمري وخلفتني الميعاد اسألوني وقصيدة التائه لكاتبها الشاعر أبي القاسم خمار. كما أتقن العزف على آلة الجيتار التي رافقت الفنان في أغلب مشواره الفنية. فألف رحمة على روح الفنان.